السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل خلية نحل اللوتس بعجينة أخف من القطن. هالعجينة دايما بعتمدها لخلية النحل ولكتير معجنات كتير ناجحة وقطنية وخفيفة. دايما بتطلع ناجحة معي، بتطلع كتير طرية وعن جد بتبيض الوجه. جربت قبل هلأ بالقناة كتير أنواع خليات نحل وكل وحدة طلعت أطيب من التانية، وهالمرة حنعملها بحشوة اللوتس. فاللي بيحبوا بالعادة اللوتس وزبدة اللوتس الدايبة كتير حينبسطوا بهيدي الوصفة. لتحضير العجينة بيلزملنا 4 أكواب من الطحين، لازم يكونوا منخولين. بنضيف عليهم ملعقة كبيرة خميرة فورية لازم تكون ممسوحة. الخميرة الفورية منضيفها مباشرة مع الطحين، ما في داعي نحطها مع السوائل. ومنضيف عليهم 3 ملاعق كبار من السكر. نخلط المكونات الجافة مع بعضها، نرجع منضيف عليها 1.5 كوب حليب سائل يكون دافي مش كتير ساخن، بالإضافة لملعقة كبيرة من اللبن الزبادي اختيارية بس إذا متوفر عندكم ضيفوها، مع نصف كوب من الزيت النباتي. منرش رشة ملح. وهلأ ححط المكونات كلها حتى تنعجن لمدة 10 دقايق. بتعجنوا بالماكينة أو بالإيد حتى نحصل على عجينة لينة ومتماسكة. لأنه أنواع الطحين بتختلف بحاجتها للسوائل، فإذا احتجتوا تضيفوا ملعقة أو ملعقتين طحين بتضيفوا حتى تحسوا إنه العجينة تماسكت ونعجنت وصارت لينة ومطاطية بهيدا الشكل. العجن كتير أساسي بهالوصفة وما لازم يتقفى أبدا. هلا منحطها بوعاء ممسوح بالزيت وبدنا نخمرها من ساعة لساعتين حتى يتضاعف حجمها. سكرت عليها بالنايلون اللاصق ومن فوقها منحط منشفة. التخمير بيكون أسرع كل ما كان الطقس شوب عندكم، وبيكون أبطأ كل ما كان برد. وهلأ بعد مرور الوقت اللازم منلاقيها انتفخت وتضاعف حجمها. منشيل عنا المنشفة والنايلون ومنبلش نفرغ الهواء اللي فيها. شايفين ما شاء الله قديش لينة عجينة بتبيض الوجه وكتير حتنبسطوا فيها إن شاء الله. هلا منحطها على سطح مرشوش بالطحين، مرش عليها شوية طحين وبدنا نبلش نقسمها حتى نحصل على كرات متساوية. لتسهيل الشغل منقسم العجينة لنصين ومنشتغل بكل نص. بدي أحصل على 21 كرة بالمجموع، فمنعمل كل نص هيك متل رول ومنقطعه قطع ومنحاول نساويها أما على النظر أو على الميزان حتى نشكل كرات متساوية. منكمل بنفس الطريقة على كل القطع حتى يتكوروا، ومنحطهم كلياتهم جنب بعضهم. منشيل اللي بدنا نشتغل فيهم والباقي منغلف عليه أو منغطي عليه بشقفة حتى ما ينشفوا. وهلأ حتى نحط الحشوة بيلزملنا زبدة اللوتس. حاستخدم 200 جرام، ممكن تحتاجوا أكتر أو أقل شوي حسب الحاجة. منمدها بإيدنا حتى دغري نحط الحشوة جواتها ونكورها. ودوبت شوي اللوتس على النار من دون ما تدوب بشكل كامل، يعني بس لينتها وحطيتها جوا كيس حتى يسهل علي هالشي إني حطها جوا الكرات وما تطلع برا وتأثر على العجينة هي وعم تسكر. وأكيد فيكم ما تحطوها بكيس، فيكم تحطوا بالملاعقة دغري على العجينة، بتعملوا اللي بيريحكم. مهم نكمل بنفس الخطوات على كل الكرات ومنحطهم بصينية الفرن الممسوحة بالزيت. ولازم ننتبه هون نحن عم نعمل كمية عجين منيحة، فما بدنا نخفف حشوة اللوتس حتى ما تطلع عجين بس على الحل. بنفس الوقت ما بدنا نكترها زيادة عن اللزوم حتى ما تطلع لبرا، فمنوازن على النظر. وهلأ حسكر عليها حتى خمرها تخميرة تانية لمدة 30 دقيقة حتى يتضاعف حجمهم شوي ونلاقيهم بهيدا الشكل. قبل ما نفوتن على الفرن بدنا ندهن الوجه بصفار البيض حتى يعطينا لون حلو بيمنعن من انهم ينشفوا. منحط صفار بيضة مع ملعقة كبيرة من الحليب ومندهن كل القطع من فوق بهيدا الشكل. وهلا على فرن محمى درجة حرارة 200 بالرف الوسط أو الأدنى من الوسط بدرجة، نار من الأسفل من 10 دقايق ل 15 دقيقة حتى ياخدوا لون ذهبي. وفيكن تضووا شوي من فوق النار إذا عبالكن تعطوها لون وما أخدت اللون كفاية، بس بعدوها عن النار حتى ما تاخد بقع قوية وتضلها ذهبية بشكل حلو. منزين بزبدة اللوتس اللي منكون مدوبينها، بتتدوب بس ثواني على النار، نار كتير هادية. ومنحطها بكيس ومنزين حتى فيكم بالملعقة. وفوق زبدة اللوتس هي ودايبة منحط بسكويت اللوتس المطحون، وهيك صارت جاهزة للتقديم. نقدمها مباشرة هي وسخنة، فبتكون زبدة اللوتس بعدها دايبة جواتها كتير كتير بتعطي طعم لذيذ. هالعجينة عن جد إن شاء الله بس تجربوها كتير حتعجبكن. وفي كتير منكم صاروا مجربينها على القناة وكتير انبسطوا فيها وعم يعتمدوها. ويلي إسا ما جربها كتير بنصحه يجربها، لأنه عن جد بتبيض الوجه وبتريح بالمعجنات.
شايفين قوامها كيف ناجحة ما شاء الله، منا أبدا قاسية ولا معجنة، ما فيها أي شي سلبي، ما شاء الله ناجحة من كل النواحي. ونقطة مهمة إنه زبدة اللوتس إذا شديته كتير عليها بالنار بتصير بتنشف من جوا، شايفين هون يعني جزء صغير أخد تنشيف شوي والباقي بعده خفيف، فما تشدوا عليها بالنار زيادة عن اللزوم. أول ما تحسوا إنه المعجنات أو خليط النحل يعني استوت عندكم طلعوها وخلوها تاخد لون ذهبي وبس، كرمال تضلها زبدة اللوتس دايبة وحلوة من جوا. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم، إن شاء الله يكون عجبكم. جربوا هالوصفة اللذيذة واعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.